السلام عليكم تلاميذي الأعزاء، كيف حالكم؟ اشتقنا لكم. بداية مبروك وهنيئا لكل من تفوق وكل من تفوقت في دراستها بالدورة الأولى. جميع المستويات كما كتعرفوا. غادي نرجعوا للمراقبة المستمرة ويشوفوا الناجح واللي ما نجحش. بكل بساطة المعدل كان بالنسبة للإعدادي والثانوي التأهيلي 10/20، والابتدائي كان 5. دونك كل من تفوق في الدورة الأولى أي أنه حصل على العتبة تاع النجاح، مبروك مبروك هنيئا. بالنسبة كاين بعض الحالات اللي قل من 10. دونك هنا في هذه الحالة الإعدادي غادي يرجعوا المجلس الأقسام يشوفوا التلميذ واش دار واحد الطفرة نوعية إلى آخره فيما يخص التحصيل، يعني واش كانت عنده رغبة أنه ينقد راسو. وبالنسبة للمستوى الإعدادي الابتدائي عفوا، غادي يرجعوا للإدارة ويشوفوا التلاميذ المؤهلين، التلاميذ اللي جابوا المعتبة مبروك. اللي قربوا من العتبه دونك غادي يشوفوا يدرسوا الحالات نتاعهم وغادي ينجحوا ان شاء الله. كذلك المستوى الجدع المشترك علمي او الجدع المشترك بصفه عامه، الادب العلوم الى اخره، هنيئا المراقبه المستمره تخول لك النجاح. كذلك 10 تنجح مباشره دون الرجوع الى الحاله او الوضعيه او التحصيل تاعك الى اخره. الحالات اللي قريبه من العتبه غادي يرجعوا لمجالس الاقسام، غادي يشوفوا التلميذ واش كما نقولوا نفض راسو، والتلميذه واش نفضت راسها الى اخره. دونك هنيئا هنيئا هنيئا. كما كتعرفوا في ظل هذه الجائحه، تعذر علينا وتعذر عليكم اننا نوجه المؤسسات، نحن لإلقاء الدروس والقاء المعلومات والتوجيه الى اخره، وانتم للتعلم. اذا هنيئا لكم، هنيئا ومبروك. طولت عليكم ربما. درسنا لهذا اليوم يخص الثاني إعدادي، درس الإحصاء. ويقدروا يشوفوا الأولى إعدادي ويشوفوا الثالثة إعدادي، لأن الإحصاء الامتداد به مراحل، به فقرات، فقرة للأولى إعدادي وفقرة للثانية إعدادي وفقرة للثالثة إعدادي. فيما يخص الأولى إعدادي كيتعرفوا شنو هو الإحصاء، المفاهيم الأولية لي باز نتاع الإحصاء، لي باز دو ستاتستيك. دونك فيما يخص الأولى إعدادي كيعرفوا شنو هو الحصيص، شنو هو قيم الميزة، شنو هي الساكنة الإحصائية إلى آخره. فيما يخص الامتداد الثاني إعدادي كيزيدوا مفاهيم أخرى اللي هي المعدل الحسابي إضافة للمفاهيم اللي قراو في الأولى إعدادي. وفيما يخص الثالثة إعدادي كيزيدوا بعض المفاهيم، القيمة الوسطية، المنوال إلى آخره، المبيان إلى آخره. دونك بلا ما نطول عليكم نمشيو نشوفوا الدرس نتاعنا. وما تنساوش بقاو ثابتين، جلسوا في ديوركم باش نحميو راسنا ونحميو اللي عزيز علينا، نبقاو في المنزل لان هاد ما كنعرفوش مع من نتعامل. السلام عليكم. دونك على بركة الله نبدأ في درسنا. دونك غادي نحاولوا نراجعوا ونذكروا بعض المفاهيم. Population, c'est l'ensemble étudié. L'individu, c'est un élément de la population. Le caractère, c'est la propriété étudiée. Les modalités d'un caractère, ce sont les différentes valeurs que le caractère peut prendre. L'effectif est le nombre de fois où apparaît cette modalité. L'effectif total est le nombre d'individus de cette population. دونك هاد المفاهيم اللي شاف هذا الدرس في الاولى اعدادي تقريبا كلكم شفتوهم. البوبولاسيون هي الساكنه الاحصائيه، لانديفيدي هو الفرد، الكاركتير هي الميزه، الموداليتي هي قيم الميزه، ليفيكتيف هو الحصيص، وليفيكتيف توتال هو الحصيص الاجمالي. الساكنه الاحصائيه هي ديك المجموعه اللي كندرسوها. لانديفيدي هو واحد الفرد من ديك المجموعه اللي كندرسوها. الكاركتير هو الميزه، يعني الميزه اللي نصنفوا بها ديك المجموعه اللي غندرسوها. مثلا مثلا نقدروا ناخذوا مثلا الانسان. مثلا الانسان ناخذوا مثلا في واحد الاحصاء ناخذوا الانسان. غادي يكون في هذه الحاله عندنا المدروس هو الانسان. مثلا نقدروا نصنفوا الانسان حسب لون الشعر او حسب لون البشره. دونك في هذه الحاله الكاركتير شنو غادي يكون؟ هو لون الشعر او لون البشره الى اخره، او الطول او الوزن الى اخره. الموداليتي هي مثلا الا قلنا لون الشعر، دونك في هذه الحاله الموداليتي شنو غادي يكون؟ يقدر يكون اشقر، ياك، يقدر يكون بني، يقدر يكون اسود. لون البشره نفس الشيء، يقدر يكون ابيض، يقدر يكون اسود، يقدر يكون اسمر. الطول
يقدر يكون مثلا ميط ونص، جوج ميط، ميط وثمانين، ميط وسبعين الى اخره. ليفيكتيف هو هذاك، هذيك القيمه شحال كتعاود من مره. مثلا الا قلنا غادي نصنفوا مثلا الانسان حسب لون شعره. دونك مثلا الا قلنا عن اللون الاسود، الشعر ذو اللون الاسود، غنشوفوا مثلا شحال عندنا من حاله. مثلا عندنا 100 حاله في واحد المجموعه، 100 حاله عندها اللون الشعر، لون الشعر اسود. دونك في هذه الحاله ليفيكتيف شحال غيساوي 100. اللون الاشقر، لون الشعر اشقر في واحد المجموعه مثلا 50. دونك ليفيكتيف شحال غيساوي 50. وليفيكتيف توتال هو ديك المجموعه كلها شحال عندنا من فرد. مثلا الا قلنا واحد المجموعه عندنا فيها مليون، دونك ليفيكتيف توتال غيكون مليون. وغادي يكون مثلا 1000 عنده شعر اسود، 5000 عندهم شعر اشقر الى اخره. المجموعه من المفاهيم نقدروا نلخصوها في واحد الجدول بسيط جدا كما كتشوفوا. دونك فوالا عندنا هنايا في هذه الحاله عندنا les notes obtenues lors d'un devoir de mathématiques dans une classe sont les suivants. دونك في هذه الحاله عندنا نقط نتاع فرد في الرياضيات تاع واحد القسم معين. دونك عندنا كاين اللي جاب 9، كاين اللي جاب 10، كاين اللي جاب 8 الى اخره. دونك باش نبسطوا نحاولوا نجمعوا هاد الاعداد في جدولين باش نبسطوا ويسهل القراءه نتاعو. قبل ذلك دونك في هذه الحاله البوبولاسيون سي لا كلاس، البوبولاسيون سي لا كلاس. l'individu c'est un devoir ou bien un élève. الكاركتير دونك هاد التلاميذ باش غادي نميزوا بين هذا وبين هذا بين هذا غادي يكون شنو هما النقط لي نوت. الموداليتي هما قيم هي 7، يعني النقط 7 8 9 10 11 12. ليفيكتيف دونك اللي جاب 7 شحال كاين من واحد، اللي جاب 8 شحال كاين من واحد، اللي جاب 9 شحال كاين من واحد الى اخره. ليفيكتيف توتال شحال هذا القسم شحال فيه من تلميذ. دونك باش نعرفوا الفيكتيف توتال نحسبوا 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20. دونك اي فوالا. البوبولاسيون étudiée سي لا كلاس، الكاركتير لي نوت، ليفيكتيف توتال سي 20. ونقدروا ندير واحد الجدول بحال هذا. valeur du caractère, les modalités 7 8 9 10 11 12 etc. l'effectif, chaque valeur il y a un effectif. donc 6 شحال عندنا غنرجعوا، عفوا 7 شحال عندنا غنرجعوا هنا ونشوفوا شحال كاينه من 7، يعني شحال من تلميذ جاب 7. دونك غادي نوجدوا بكل بساطه عندنا وقيلا غير واحد ياك اون سول. دونك 8 نفس الشيء غادي نحسبوا شحال عندنا من 8 3. 9 نفس الشيء غنحسبوا شحال كاينه من 9. دونك 10 نفس الشيء 11 2 الى اخره. وباش نتاكدوا خصني نجمع هادو شحال نوجد 20. ليفيكتيف توتال شحال كيساوي 20. دونك 1 و 3 4 ياك 6 10 15 والخمسه هي 20. كلاسمون دي دوني. دونك شنو درنا في هذا الجدول؟ درنا كلاسمون نتاع المعطيات، كلاسمون دو دوني. donc définition, on appelle série statistique la donnée simultanée dans un tableau des valeurs du caractère étudié rangées dans l'ordre croissant et des effectifs de ces valeurs. donc كما شفنا دونك هنا في هذه الحاله 7 3 ليفيكتيف تاعها 3 8 ليفيكتيف 5 etc. donc un remarque à la place des effectifs on peut aussi utiliser les fréquences. مزيان. دونك في هذه الحاله شنو قال لك اسيدي نقدروا نحيدوا ليفيكتيف ونديروا الفريكونس. مزيان. دونك شنو هو هذا الفريكونس؟ كاين فريكونس داكور. دونك شنو هو الفريكونس؟ هو التردد بالعربيه بعدا، التردد. وباش نحسب هذا التردد ضروري خصني نعرف الحاصل نتاع القيم باش نحسب، يعني كل قيمه عندها التردد نتاعها، التردد نتاعها. وباش نحسب هذا التردد نتاع هذه القيمه المعينه مثلا 7 خصني نعرف شحال عندها في الحاصل. دونك 3. دونك بكل بساطه تردد لا فريكونس ايغال ليفيكتيف d'un valeur
sur l'effectif total. دونك في هذه الحاله باش نحسب التردد نتاع 7 غنمشي لليفيكتيف نتاعها شحال 3 ونقسمها على من على 20 ولا شحال عندنا هنا عندنا 13 8 21 29 في هذه الحاله عندنا 29 ماشي 20 بون دونك في هذه الحاله l'effectif total égale 29 donc la fréquence du valeur 7 c'est 3 sur 29 donc voilà la définition. La fréquence d'une valeur se calcule en divisant l'effectif NI de cette valeur par l'effectif total. Donc FI تساوي NI على N. donc ما تخلعكمش هاد الإي اللي هنايا بكل علاش حيت هي متغيرة. مثلا نرجعوا للجدول. دونك هنا في هاد الحالة هذا هو ليفيكتيف NI. دونك في هاد الحالة غادي نسميها N1. هادي N1 هادي N2 يعني ليفيكتيف نتاع قيمة الميزة الثانية اللي هي 8 N2 هادي N3 هادي N4 هادي N5 يعني F1 هو نتاع قيمة الميزة 7 F2 تاع قيمة الميزة 8 الفريكونس F3 نتاع قيمة الميزة 9 F4 c'est pour 10 et F5 pour la valeur 11. Donc F1 c'est N1 sur 29, F2 c'est N2 sur 29, F3 c'est N3 sur 29, F4 c'est N4 sur 29 et F5 c'est N5 sur 29. N5 c'est 13, N4 c'est 4, N3 c'est 4, N2 c'est 5, N1 c'est 3. Donc voilà, on va voir l'exemple. Donc voilà un exemple. Donc calculer la fréquence du série statistique suivant. دونك اول حاجه باش نحسب الفريكونس خصني زوج ديال المسائل مهمين. الحاجه الاولى هي هي ليفيكتيف والحاجه الثانيه هي ليفيكتيف توتال. بلا هادو ما نقدرش نحسب الفريكونس. دونك باش نحسب الفريكونس نتاع 7 غنقسم زوج على من خصني نحسب الحاصل الاجمالي. دونك الحاصل الاجمالي خصني نحسب هاد الحاصات كلهم. دونك 10 21 31 38 مزيان. دونك هاو عندنا زدنا واحد الخانه باش نديرو فيها الفريكونس وقلنا الحاصل الاجمالي شحال كيساوي غران ان تساوي 38. دونك اف ان اف اي كنعرف بلي اف اي كتساوي ان اي على ان. دونك هادي اف واحد هادي اف زوج اف 3 اف 4 اف 5 اف 6 هادي ان واحد ان زوج ان 3 ان 4 ان 5 ان 6 او غران ان توجور سي ايغال سي 38. دونك فوالا. دونك باش نحسب الفريكونس تاع لا فالور 7 2 sur 38. Et voilà, 5 sur 38, 3 sur 38, 7 sur 38, 11 sur 38 et la fréquence du valeur 12 c'est 10 sur 38. Un exercice pour bien comprendre. Donc voilà. Donc voici la liste du nombre de journées d'absence des élèves dans une classe. دونك في هذه الحاله عندنا الغيابات بالايام تاع التلاميذ في واحد القسم معين. كتعرفوا هذه خدمه ديال الحارس العام هو اللي كيعرف هذا الشيء ولكن ماشي مشكل نطفلوا على الخدمه نتاعو. دونك كاين اللي ما غيب حتى نهار 0 يعني ما غيب حتى نهار 5 يعني غيب 5 د الايام 6 6 د الايام 4 4 د الايام الى اخره. دونك première question donnez la population étudiée. Deuxième question donnez le caractère. Donnez la modalité, donnez l'effectif total et cinquièmement, recopier et compléter le tableau suivant. Donc voilà. Donc تقدروا توقفوا الفيديو وتجاوبوا على التمرين أحسن ومن بعد نشوفوا الجواب جماعة. D'accord. Donc donner la population étudiée. Donc la population étudiée c'est les élèves de la classe. Donc في هذه الحالة شنو كندرسوا تلاميذ تاع واحد القسم معين. تلاميذ مثلا تاع القسم تاع مثلا تاع الثانية 7 ولا الثانية 6 ولا مهم إلى آخره. مادام المستوى تاعنا الثانية غادي ناخذوا قسم من الثانيات. وهذه صراحة الخدمة ديال الحارس العام بصح ماشي مشكلة نطفلوا عليه. دونك
قلنا هاد الصفر يعني ما غيب نهار، 5 غيب 5 ايام، 6 غيب 6 ايام الى اخره. دونك population étudier les élèves d'une classe، لو كاركتير. دونك هاد التلاميذ في هاد القسم باش غنصنفوا هذا من هذا، او ممكن علاش كي غنصنفوهم. دونك فهاد غنصنفوهم حسب الغياب. دونك لو كاركتير سي لي جورني دابسونس. لا موداليتي، دونك في هاد الحاله لا موداليتي سي 0 0 3 4 5 2 7. دونك الموداليتي هي شحال يعني القيم اللي نتاع الغيابات. كاين اللي ما غيب حتى نهار، كاين اللي غيب يومين، كاين اللي غيب 3 ايام، كاين الى 4 الى اخره. دونك هي دوني ليفيكتيف توتال. ليفيكتيف توتال كنحسبوا هادشي كله. دونك عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 8 في 4 شحال؟ 32. ولكن خصنا نتأكدوا. 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32. سي بون. دونك عندنا l'effectif total c'est 32. Question 5. Recopier et compléter le tableau suivant. Donc في هذه الحالة عندنا هذا الجدول. الفالور دو كاركتير هما صفر زوج، يعني عدد الايام تاع الغياب. كاين صفر صفر 0 2 3 4 5 6 et 7. L'effectif, donc pour 0 on calcule donc 1 2 3 4 5 6. Donc l'effectif de la valeur 0 c'est 6. وهكا كملوا وتملؤوا الجدول. سي بون. دونك حاولوا توقفوا الفيديو وتجاوبوا على هاد السؤالين، ومن بعد نشوفوا الجواب جماعة. داكوغ. دونك عندنا هاد الجدول classement des données. Donc valeur du caractère, les notes, donc 7 8 9 10 11. L'effectif, donc l'effectif de 7 c'est 3, l'effectif de 8 c'est 5, etc. Donc calculer le nombre des élèves qui ont obtient une note inférieure ou égale 8. Deuxième question, calculer le nombre des élèves qui ont obtient une note inférieure ou égale 10. دونك السؤال الاول بغاو عدد التلاميذ اللي جابوا 8 وقل من 8. دونك في هذه الحاله شنو عندنا 7 وعندنا 8. دونك عدد التلاميذ اللي جابوا 7 شحال كاين 3. وعدد التلاميذ اللي جابوا 8 قالوا لنا انفيريور او ايغال 8 داخله. دونك عدد التلاميذ اللي جابوا 7 كاين 3، وعدد التلاميذ اللي جابوا 8 كاين 5. دونك المجموع نتاع التلاميذ اللي جابوا بين 7 و 8 شحال كاين 8. كاين 8، نديرو 3 زائد 5 كاين 8. السؤال الثاني بنفس الطريقه، كالكولي كي اون اوبتيان انفيريور او ايغال 10. دونك اللي جابوا من 10 للقل، اللي جابوا من 10 للتحت. دونك 10 ها هي. دونك كاين اللي جاب 9 وكاين اللي جاب 8 وكاين اللي جاب 7. المجموع ديال هاد التلاميذ باش نعرفهم شنو نجي نمحى 3 وال5 وال4. دونك 4 وال4 8 وال5 و3 8. دونك 16. مزيان. دونك هاد العدد اللي نتاع التلاميذ اللي جابوا من 8 فما اقل. دونك من 8 لتحت كيتسمى الحصيص المتراكم، ليفيكتيف كوميلي. دونك الحصيص المتراكم تاع قيمه الميزه 8 شنو قلنا قبيله؟ قلنا 8 واللي جاب 7. دونك هنا غادي نهضروا على حاصل المتراكم تاع قيمه الميزه 8. باش نحصلوا عليه شنو كنمشيو نجمعوا الحصيصات اللي قبل زائد الحصيص تاع قيمه الميزه 8. دونك 3 وال5 8. الحصيص المتراكم ou bien l'effectif cumulé du valeur 10 c'est la somme des effectifs des valeurs
inférieur ou égal 10. Donc, on additionne 3, 5, 4 et 4. Et on obtient combien? Ou bien égal combien? Égal, c'est 16. Donc, voilà l'effectif cumulé croissant d'une valeur x et la somme des effectifs des valeurs y telles que y inférieur ou égal x. يعني إلا بغينا نحسبوا l'effectif cumulé نتاع واحد القيمة الميزة x، راه هي المجموع نتاع قيم الميزة اللي قبل كلهم، قبل من x ونتاع x ما ننساش. دونك مثلا بغيت نجمع ندير ليفيكتيف كوميلي نتاع 9، نمشي نجمع 4 و5 و3. دونك في هذه الحالة غتساوي 12. نشوف واحد المثال باش نفهمو أكثر. دونك هذا هو الجدول نتاعنا. دونك عندنا valeur du caractère c'est les notes. L'effectif c'est nombre des élèves ayant la note. Donc la valeur 7, l'effectif de 7 c'est 3, l'effectif de 8 c'est 5, l'effectif de 9 c'est 4, etc. Donc pour calculer l'effectif cumulé, on ajoute une ligne, l'effectif cumulé. Donc l'effectif cumulé de 7 c'est 3. Et pour la valeur 8, on additionne 5 plus 3. Donc l'effectif cumulé de 8, c'est 5 plus 3 égale 8. L'effectif cumulé de 9, c'est 4 plus 5 plus 3, c'est 12. L'effectif cumulé de 10, c'est 4 plus 4 ou bien 4 plus 2, 12, c'est 16. Donc 4 plus 8, c'est 12. 5 plus 3, c'est 8. Donc 4 plus 12, c'est 17. Et l'effectif cumulé de 11, c'est 13 plus 16, c'est 29. Et pour la fréquence cumulée, c'est la même chose. Donc, la fréquence cumulée s'obtient, on divise l'effectif cumulé par l'effectif total de chaque valeur. Donc, نشوف واحد المثال باش نفهمو أكثر. دونك شنو قلنا قبيله؟ كنا شفنا الفريكونس عنده علاقه عنده علاقه بالإفكتيف. الفريكونس كيساوي ليفيكتيف على ليفيكتيف توتال. مزيان. ليفيكتيف كوميلي عنده علاقه بالفريكونس، الفريكونس كوميلي عنده علاقه بالإفكتيف كوميلي. دونك شنو غادي يساوي ليفيكتيف كوميلي؟ الفريكونس كوميلي غيساوي ليفيكتيف كوميلي نتاع شي فالور على l'effectif total. Donc, غادي نزيدو l'effectif cumulé. Donc, 3, 5, 8, 12, 16, etc. وغنزيدو la fréquence cumulée. Donc, pour calculer les fréquences cumulées, on divise l'effectif cumulé par l'effectif total. Donc, l'effectif total, combien? C'est 29. L'effectif total, c'est 29. Donc, la fréquence cumulée du valeur 7, c'est 3 sur 29. La fréquence cumulée de 8, c'est 8 sur 29. La fréquence cumulée de 9, c'est 12 sur 29. La fréquence cumulée de 10, c'est 16 sur 29. Et pour 11, c'est 1. Pourquoi 1, c'est 29 sur 29. En application pour bien comprendre, donc voilà. Très bien. Donc les élèves de 3e année collégiale, ils obtiennent les notes suivantes au examen régional et on regroupe les résultats dans tableau ci-dessous. Donc voilà, les notes, nombre des élèves. Donc les notes, c'est la valeur du caractère, ou bien les valeurs du caractère,
nombre des élèves c'est l'effectif. Donc première question. Donc في هذه الحالة كاين 5 4 التلاميذ جابوا 5. النقطة 6 جابوها 9 تاع التلاميذ إلى آخره. 16 جابوها 2 تلاميذ. 12 جابوها 6 تلاميذ إلى آخره. Donc calculer le nombre des élèves qui ont obtient une note inférieure ou égale 10. Calculer l'effectif cumulé dépend de la valeur 10. Calculer la fréquence dépend du valeur 9. Calculer la fréquence cumulée dépend du valeur 9. Représenter le tableau en diagramme en bâton. دونك حاولوا توقفوا الفيديو وتجاوبوا على هذا التطبيق ومن بعد نشوفوا الجواب جماعة. D'accord. Donc le nombre des élèves qui ont obtient un note inférieure ou égale 10. شفنا هذا السؤال من قبل وفي هذه الحالة كنهضروا على l'effectif cumulé du valeur 10. Donc غادي نمشيو عند la valeur 10 ونحسبوا la somme de 14 plus 12 plus 16 plus 10 plus 9 plus 4. Calculer l'effectif cumulé dépend de la valeur 10. La même chose. Donc, on addition 14, 12, 16, 10, 9, 4. Calculer la fréquence dépend du valeur 9. La fréquence du valeur 9. Donc, on divise l'effectif 12 sur l'effectif total. Donc, في هذه الحالة خصنا نحسبوا l'effectif total. Donc, 2 5 10 17 17 23 31 45 57 57 73 73 83 92 96. دونك ليفيكتيف توتال 96 وعاودوا حسبوها باش تاكدوا. دونك هي عندنا منها 10 30 45 57 57 67 73 83 96. دونك 96 الفريكونس دونك 9 دونك 12 على 96 12 على 96. الفريكونس كوميلي ديبون دو فالور 9. دونك غادي نمشيو عند لا فالور 9 نحسبوا هادو ليفيكتيف كوميلي. دونك حسبنا ليفيكتيف كوميلي. ليفيكتيف كوميلي دونك شحال عندنا هنايا؟ عندنا 12 و 16 28 38 47 51. دونك الفريكونس كوميلي غادي يكون 51 على 96. ريبريزونتي لو طابلو اون دياغرام اون باتون. دونك غادي نحاولوا هاد الجدول نديرو مبيان بالقضبان انطلاقا من هاد الجدول. دونك غنشوفو. دونك فوالا. دونك هذا هو دياغرام اون باتون. دونك فوالا 5 جابوها 4 ديال التلاميذ، 6 جابوها 9 تاع التلاميذ ايتترا. دونك وفيما يخص المبيانات هذا يسمى مبيان بالقضبان دياغرام اون باتون. كاين كذلك دوطخ دياغرام اليني بريزي خط منكسر. دونك في هذه الحالة نفس الشيء. دونك المعطيات نفس المعطيات. دونك هنايا النقطة قلنا 5 جابوها 4 ديال التلاميذ. دونك نديرو نقطة هنا نقطة هنا نقطة هنا إلى آخره. 9 جابوها 12 ومن بعد ناخذ المسطرة ونبقى نوصل بين النقط بخطوط ونحصل على المبيان بخط منكسر أو بيان دياغرام اليني بريزي. كاين نوع آخر دياغرام اون باغ بالاشرطه. دياغرام اون باغ وكيتسمى حتى دياغرام اون بوند. دونك في هذه الحاله مثلا هذا المثال ناخذ هذا المثال. دونك عندنا هنا لا ديستانس وعندنا هنا ليفيكتيف. دونك لا ديستانس اون كيلومتر. دونك نقدروا نقولوا مثلا هاد المبيان عنده علاقه بالتلاميذ، المسافات اللي كيقطعوها التلاميذ ملي كيمشيو للمدرسه. مثلا لا ديستانس هاي ما بين 0 وكيلومتر كاين مثلا شحال؟ مثلا كاين مثلا نقدروا نقولوا هنايا شحال عندنا 6 نتاع التلاميذ. مثلا 6 نتاع التلاميذ كيتمشاو
ما بين 0 وكيلومتر نحو المدرسة. هنا بين كيلومتر و 2 كيلومتر كاين مثلا 20 تلميذ. بين 2 كيلومتر و 3 كيلومتر كاين مثلا هنايا تقريبا 30 كيلومتر، 30 تلميذ عفوا. بين 3 كيلومتر و 4 كيلومتر كاين مثلا هنايا تقريبا 25 اتسيتيرا. دونك هذا مبيان اخر اون بار. وكاين دياغرام سيركولير. دونك فوالا لورك هنايا عندنا توزيع نتاع بعض القاطني والحبوب. دونك عندنا لورغ الشعير 108 دوغري، لونتي العدس 57 دوغري، القمح 135 درجة، الذرة 45 درجة، والبواشيش باش نعرفوا شحال من درجة 360 درجة. نجمعوا هاد المجموع هذا ونحيدو ونديرو 360 ناقص هاد المجموع باش نعرفوا كم قياس هاد القطعة او هاد الفرماجة بكل وضوح. هاد الفرماجة هادي شحال فيها من درجة. دونك غادي نحاولوا نديرو 360 ونجمعوا هاد المجموع ونقصوا باش نعرفوا البواشيش العدس. البواشيش عفوا هو الحمص، البواشيش هو الحمص، ولونتي هو العدس، لورق الشعير والقمح البلي، مايز الذرة. غادي نشوف واحد التمرين باش نفهمو اكثر. دونك مالكة، احمد et منير en enquête elles ont posé la question suivante: en vie préférez-vous vous déplacer en voiture, à vélo, à pied, en métro, en bus؟ لسوء الحظ حنا ما عندناش في دي سليمان المترو، ولكن الوسائل نتاع النقل الاخرى كاينه. دونك elles ont interro elles ont interrogé 600 adultes. Voici le tableau des réponses. دونك كما كتشوفوا مثلا في واحد الحي سكني مشاو داروا واحد لونكيت نتاع الوسائل نتاع النقل اللي كيستعملوها السكان تاع داك الحي. دونك وجدوا كاين 118 البالغ كيستخدم السيارة، 100 كيستخدموا الدراجة الهوائية، 233 كيستخدموا الأرجل يعني المشي، 83 المترو، و66 كيستخدموا الحافلة. دونك calculer l'effectif cumulé, calculer les fréquences cumulées et représenter ce tableau par un diagramme circulaire. Donc l'effectif cumulé. دونك قبل ما نزرب حاولوا تجاوبوا على هذا التمرين ونشوفوا الجواب جماعة. داكوغ. دونك ليفيكتيف كوميلي. دونك خصنا نزيدوا واحد الخانة أخرى في الجدول باش نحسبوا ليفيكتيف كوميلي، ونزيدوا خانة ثانية باش نحسبوا الفريكونس كوميلي. دونك فوالا. دونك ليفيكتيف كوميلي شنو قلنا؟ مثلا قيمة الميزة 118، ليفيكتيف كوميلي هي 118 حيت ما عندناش شي حاجة هنا باش نزيدو نجمعوها معاه. دونك 118. 100 شنو قلنا؟ باش عندنا ليفيكتيف هنايا 100 غنجمع 100 مع 118 ولا 100 مع 118 مع هذه اللي في الأسفل هي 218. ليفيكتيف كوميلي نتاع اللي كيستخدم الأرجل 233 و 218. 83 ليفيكتيف 83 و ليفيكتيف توتال 83 زائد 200 451 تستنى 534. ليفيكتيف كوميلي دونك 66 ونزيد لها 534 وغادي نوجد بطبيعة الحال 600 حيت ليفيكتيف كوميلي كيساوي 600. الفريكونس
ضروري غادي نرجع لمن الفريكونس كوميلي. دونك الفريكونس كوميلي يساوي شنو؟ كيساوي ليفيكتيف كوميلي على ليفيكتيف توتال. دونك هنايا 118 ليفيكتيف كوميلي 118 على من على 600. الفريكونس كوميلي نتاع الدراجه الهوائيه غيساوي ليفيكتيف كوميلي نتاع الدراجه الهوائيه على ليفيكتيف توتال 218 على 600. الفريكونس كوميلي غيساوي 451 على 600. الفريكونس كوميلي نتاع اللي كيستخدموا المترو غيعطينا 534 على 600. ثم اخيرا الحافله 1 او 600 على 600. La question 3. Donc on représente ce tableau en diagramme circulaire. Donc voilà, monsieur, comment calculer les angles du diagramme circulaire? Et merci. D'accord, c'est très facile. Donc voilà. دونك باش نحسبوا لي زونغل بكل بساطه خصنا نعمروا هذا الجدول هذا. دونك حيت كل وسيله نقل خصنا نعرفوا شحال كتمثل من درجه في ديك الدائره وداك القرص. دونك مثلا هنا عندنا 118. دونك شحال غتمثلها من درجه؟ 100 شحال غتمثلها من درجه؟ 233 شحال غتمثلها من درجه؟ 83 شحال تمثلها من درجه؟ 66 شحال غتمثلها من درجه؟ باش نجمعوا ونديروا ديك القرص او تيك الدائره. دونك مزيان. دونك اول حاجه غنركز عليها هي سيركولار. دونك ملي كنهضروا على سيركولار الدائره او القرص شحال فيه من زاويه؟ دونك فيه 360 درجه. 360 درجه. مزيان. هذاك القرص كي غنملئو كامل يعني غيكون عندي ليفيكتيف كاملين. دونك ليفيكتيف كوميلي. دونك ليفيكتيف دونك غادي نزيد واحد الخانه هنايا. دونك توتال ليفيكتيف كوميلي سي ou bien l'effectif total pardon l'effectif total c'est 600 وبالنسبه للدائره على 360 درجه. لو كان خديت غير نص دائره غادي ناخذ 180 درجه. مزيان. دونك باش نحسب دونك عدد الدرجات غادي نستخدموا القاعده التاليه راه كلكم كتعرفوها. القاعده التاليه شنو غادي تساوي؟ 118 مضروبه في 360 مقسوم على 600 ونوجد عدد او قيمه الجزء القيمه تاع الجزء ب نفس الشيء. دونك غنمشيو نحسبوا مثلا شنو غادي نديرو؟ 118 في 360. 118 نهبط ل 360 ونقسم على 600 كتساوي 70.8 الدرجات تساوي 75. هذا في 60 درجه. المهم نخليكم تحسبوا. دونك شوفوا هذا المثال هذا. فين هو السؤال؟ calculer la moyenne des matières scientifiques. دونك كما كتعرفوا لا مويان. دونك عطاونا النقطه عطاونا المواد 4 ديال المواد. بغينا نعرفوا المعدل نتاع هاد التلميذ اللي قرا هاد 4 ديال المواد فقط. دونك لا نوت في المفريات جاب 15 في العلوم جاب 10 في الفيزيك جاب 14 وفي الانفورماتيك جاب 18. الكويفيسيون دوك المعامل كما كتعرفوا في المستوى الاعدادي كاين كل ماده عندها المعامل تاعها. مثلا كمثال فقط خدينا المعامل ديال الرياضيات 5 المعامل ديال العلوم 4 المعامل ديال الفيزيك 3 والمعامل ديال الانفورماتيك 2. دونك حاولوا تحسبوا المعدل نتاع هاد التلميذ شحال جاب واش غينجح ولا ما غاديش ينجح. دونك وقفوا الفيديو وحاولوا تجاوبوا على هاد السؤال. داكوغ. دونك فوالا مزيان. دونك كما كتعرفوا كل ماده عندها المعامل نتاعها. دونك باش نحسبوا المعدل كنضربوا المعدل نتاع كل ماده في المعامل. دونك 15 في 5 10 في 4 14 في 3 18 في 2. دونك 15 في 5 كتساوي 75. 10 في 4 كتساوي 40.
14 في 3 كتساوي 42 و 18 في 2 كتساوي 36. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نجمع هادشي اللي حصلنا عليه. دونك 75 زائد 40 زائد 42 زائد 36 شحال كيساوي؟ 193. واش هاد التلميذ جاب 193؟ لا، ما جابش 193. اذا نسينا شي حاجه، خصنا نقسمو على ماذا؟ خصنا نقسمو على مجموع المعاملات. دونك غادي نمشي نجمع مجموع المعاملات. دونك 5 زائد 4 زائد 3 زائد 2 اللي كتساوي 14. باش نحصل على المعدل نمشي نقسم 193 على 14. Donc la moyenne c'est 13,78. Donc هاد التلميذ مبروك عليه راه نجح مزيان. دونك في هاد الحاله غادي نمشيو نديرو نعممو. دونك المات سي اكس 1، اس في تي غادي نرمزو له اكس 2، البي سي فيزيك شيمي غنرمزو له باكس 3، والانفورماتيك غنرمزو له باكس 4. لي كوفيسيون بالنسبه للرياضيات غنرمزو له ب ان 1، الاس في تي ان 2، ان 3، ان 4. دونك بصفه عامه شنو درنا باش وجدنا هاد المعدل؟ اكس 1 في ان 1، اكس 2 في ان 2، اكس 3 في ان 3، اكس 4 في ان 4. نديرو المجموع وعلى من قسمنا على ان 1 زائد ان 2 زائد ان 3 زائد ان 4. دونك فوالا هذا هو التعبير بصفة عامة. ام كتساوي x1 fois n1 زائد x2 fois n2 زائد x3 fois n3 plus x4 fois n4 sur la somme des ni, n1 plus n2 plus n3 plus n4. Donc c'est grand 1 c'est donc باش نربطوا هذا الشيء مع الدرس نتاعنا. xi c'est la valeur et ni c'est l'effectif. Donc la valeur 15, l'effectif taha c'est 5. La valeur 10, l'effectif c'est 2. Et l'effectif de x3 c'est n3. Et l'effectif de x4 c'est n4. ni plus n2 plus n3 plus n4 c'est l'effectif total. Donc كنضربوا كل قيمه في الحاصص نتاعها، كنديروا مجموع نتاع كل قيمه في الحاصص نتاعها على ماذا؟ على الحاصص الإجمالي. Donc voilà, moyenne d'une série statistique, voilà la définition. On appelle moyenne d'une série statistique d'effectif total n, le réel m tel que m égale x1 fois na, etc. Voilà un exemple. Donc je vois le métal. Donc عندنا valeur du caractère c'est les notes. L'effectif c'est nombre des élèves ayant la note. Donc pour 7 on a l'effectif 3, pour 8 c'est 5 etc. Donc باش نحسب لا موين في هذه الحاله شنو خصني؟ غادي نزيد واحد الخانه اخرى هنايا باش نحسب فيها قيمه الميزه لا فالور فوا ليفيكتيف. Donc xi les notes, ni c'est l'effectif. Donc voilà, xi fois ni ونحسب 7 في 3 21، 8 في 5 40، 9 في 4 36، 10 في 4 40، 11 في 3 143. مزيان. دونك وخصني كذلك l'effectif total. Donc 3 plus 5 plus 8 plus 4 plus 4 plus 13. Donc l'effectif total c'est 29 et pour la moyenne c'est 21 plus 40 plus 36 plus 40 plus 143 sur 29. Donc la moyenne égale combien? 9,65. ومع الجائحه نتاع كورونا ومع هاد القضيه اللي داروا نتاع الدوره الثانيه ما كاينش معدل، دونك هاد التلميذ اللي جاب 9.65 يقدر ينجح لانه ربما قرب من المعدل. Donc la moyenne de cette série statistique c'est 9.65. Donc Madame A et Monsieur B sont tous les deux professeurs de mathématiques et ont tous les deux une classe de 3e ayant 20 élèves. Donc ils
comparent les notes obtenues par leurs élèves au dernier devoir. Donc voilà, هاد الأستاذة عندها 20 تلميذ، دونك هادو النقاط نتاع واحد الفرد في الرياضيات، وهاد الأستاذ تا هو عنده 20 تلميذ وهادو النقاط نتاع فرد. دونك بغاو يقارنوا dans deux tableaux différents. Calculer l'effectif et l'effectif cumulé, la fréquence et les fréquences cumulées. Question de construire sur la copie et sur la même dessin les diagrammes en bâton représentent les deux séries de notes. Là, on utilise deux couleurs باش نقارنوا بين الأستاذة والأستاذ. Question 3, calculer la moyenne de chaque série statistique. دونك وقفوا الفيديو وحاولوا تجاوبوا غير باش نشرح لكم اكثر. هنايا دونك غادي نديروا جدول خاص بالاستاذه وجدول خاص بالاستاذ. دونك الاستاذه غادي نديروا الجدول شنو غنديروا فيه؟ غنديروا فيه لي نوت هما لي كاركتير، ليفيكتيف دونك غتحاولوا تقادوا ليفيكتيف نتوما كالكولي ليفيكتيف، وليفيكتيف كوميلي غتزيدوا خانه اخرى ديروا فيها ليفيكتيف كوميلي، والفريكونس كوميلي. دونك كل الاستاذه غديروها جدول فيه الكاركتير وليفيكتيف كوميلي والفريكونس كوميلي، والاستاذ نفس الشيء. السؤال الثاني كونستروير سور لا كوبي اي سور لا ميم ديسان. دونك في نفس الدياغرام غديروا زوج نتاع مثلا كديروا باطون 1 وباطون 2 الالوان مختلفه باش نقارنوا باش نقدروا يسهل علينا المقارنه. صافي نستخدموا الالوان مختلفه. باش نوحدوا غادي نديروا اللون الاحمر للاستاذه واللون الاخضر للاستاذ. صافي بالنسبه للدياغرام. calculer la moyenne de chaque série statistique. وبالنسبه للجواب تاع التمرين حتى ان شاء الله في الواتساب كما كنخدموا غادي نحاولوا نشوفوا التصحيح نتاع هذا التمرين. دونك حاولوا تنجزوه، وشكرا على انتباهكم والى اللقاء.